تشوف مغربي في الغربة ما توقفش معاه، من تشوف مغربي في الغربة ما تمشيش عنده، حضي راسك، ما تمشاش مع المغاربه، بعد على المغاربه، المغاربة خايبين، المغاربة ما مزيانينش، المغاربة كيديروا المشاكل، المغاربة كاملين شفاره. خدم على راسك، بعد على البران، على المغربي، ما يقولوش على المغربي، بعد على المغربي، ما تمشيش عنده. شد العقلية هذه. خلال العمل الجمعوي ديالي لاحظت انه بزاف ديال المغاربة اللي كيجيو من المغرب، مغاربة ومغربيات، المهم المغاربه، المغرب، كنهضر على المغرب، اللي كيجيو من المغرب عندهم هذه المشكلة هذه، هذه العقدة ديال انك ما تمشيش عند المغاربه، بعد على المغاربه، ما تلاقاش مع المغاربه، ما تقربش عند المغاربه، المغاربة خايبين، المغاربة كيديروا المشاكل، ما تصاحبش مع المغربي، شوف ليك شي مشرقي، شوف ليك شي غربي، شوف ليك شي، شوف مع الالمان. من كيجيو لهنايا كيتصادفوا مع ديك الواقع ديال انهم ما كيقدروش يندمجوا، ما عندهمش اللغه، ما عندهمش كذا، كيبقاو يديروا مشاكل، كيمشيو مع المشارقه. المشارقه راه ما شاء الله عليهم، حتى هما تبارك الله عليهم، مع احترامي لجميع الجنسيات. دابا انا كنهضر على خوتي المغاربة وخواتاتي اللي كيجيو، اغلبية اللي جلست معاهم واغلبيه اللي عندهم مشاكل في الاخر ملي كيوقعوا مشاكل راه كيقلبوا على المغرب، على المغاربه، على القنصليه، على السفاره، على الجمعيات المغربية. ومن كتجلس معاه تيقول لك راه جاي اخويا، راه كانت الوالدة كانت توصينا، الوالدة كانت كيوصينا ما تلاقاش مع المغاربه، القصص اللي كانوا تيعاودوا لي راه المغاربة خايبين، المغاربة غداره، المغاربة. واخويا من تحت علاش كتقلب على المغاربه؟ حيت المغاربة غداره والمغاربة ما مزيانينش وكذا. ولا شي وحدين كيعاودوا لي شي قصات، لا حقا انا فاش طحت لقيت حدايا غير الاجانب، ومن لقيتي حداك الاجانب علاش ما مشيتيش عندهم دابا في هذه الحالة هذه؟ يعني هاد العقلية هادي نحيدوها. راه اي بلاد مشيتي لها فيها الصالح والطالح، اي بلاد فيها خايبه، والمغاربة فين ما مشيتي جايبين العز. ما يمكنش انت غتشوف ليا واحد ولا جوج ولا ثلاثة ولا اربعة ديال الحبات مخنزين الشواري وجيب انت حطهم ليا في واحد البايشبيل اللي انت كتحس به كيضرك، خصك تجمعهم على داكشي كامل وتطبقوا على العالم كامل. ما يمكنش. كاين الصالح والطالح. المغاربة شحال ما كانوا شطاك، شحال ما كانوا واحد ال community كبيرة، يا شحال ما كانوا بيناتهم مزيانين، شحال ما كانوا قويين. ماشي الا جيتي انت درتي هذا ال plan وانا جيت درت هذا ال plan ودرت ال plan، واحد هنا واحد هنا واحد هنا، راه انت في الاخر كطيح تيهزك غير الدم ديالك. يا اللحم فاش تيخنش تيهزوه غير مواليه كما تنقولوا حنا بالمغربيه. ما يمكنش هاد العقلية هادي انا نوصلوا بها شي حاجة. حنا خصنا نكونوا كبارين، نكونوا شطاك، نكونوا فينا ديك العز ديال النخوه، تجيبها معاك من البلاد، ما تخليهاش تما وتجي جيبها معاك. كنهضر على واحد الفئة محددة، فهمتي؟ واحد الفئة محددة عاود كاينه هنا، هما اصلا اللي كرهوا هادوك فينا، يعني هادوك الناس القدامين كاينين شي وحدين فيهم ما كيبغيوش يتعاونوا مع الناس اللي كيجيو جداد. يعني هاد العقلية ديال هادي واحد الموضوع اخر. حنا نهضروا على هاد الناس اللي تيقول لك من البلاد كيجيو موصيهم والديهم، اكثرية الشباب ديالنا ما تخالطش مع المغاربة، راه ما plan ما تلعبه، ما فكرة ما تلعبه. يعني هذاك هو الغلط.